أصدر الأمير السعودي أحمد بن عبد العزيز والذي يوصف بأنه المنافس الأشرس لولي العهد محمد بن سلمان في الوقت الحالي على عرش المملكة العربية السعودية بعد الملك الحالي سلمان بن عبد العزيز. أصدر أول تعليقات على تسريبات لواء السعودي الهارب سعد الجبري، حيث اعتبر أن ما قاله فضح ابن سلمان وأحرجه أمام الجميع، خاصة وأن قضية سعد الجبري تشكل مصدر قلق لولي العهد. وفي هذا السياق قال موقع اكسكيوز الأمريكي إن الأمير أحمد بن عبد العزيز غاضب جدا من اعترافات اللواء سعد الجبري الأخيرة فيما يتعلق بمحاولة محمد بن سلمان اغتياله، إلى جانب محاولة اغتيال الملك الراحل عبد الله بن عبد العزيز، الأمر الذي اعتبره الأمير أحمد تطاولا على العائلة المالكة في السعودية وعلى تاريخها، حيث أن ما أقدم عليه ابن سلمان لم يجرؤ أي أمير على التفكير فيه على حد تعبير الأمير أحمد. وحسب الموقع الأمريكي فإن الأمير أحمد أكد أن ولي العهد السعودي محمد بن سلمان أثبت أنه شخص غير مؤهل للقيادة، وآن الوقت لإزاحته من ولاية العهد فورا، مطالبا هيئة البيعة في المملكة بالاجتماع والإعلان عن عزل الأمير محمد بن سلمان وتحويله إلى المحاكمة وإيداعه في السجن، مشددا على أن ذلك أقل عقاب يمكن أن يوجه للأمير المتهور. وفي وقت سابق قال المستشار الأمني السعودي السابق سعد الجبري إن ولي العهد السعودي محمد بن سلمان مريض نفسي وبلا رحمة ولا يتعلم من الماضي. الجبري وفي مقابلة مع برنامج 60 دقيقة على قناة CBS الإخبارية الأمريكية ادعى أنه يمتلك تسجيلين لمحمد بن سلمان يقول فيهما إنه كان يريد اغتيال الملك عبد الله بن عبد العزيز، وقال إن محمد بن سلمان تحدث في العام 2014 مع محمد بن نايف عن اغتيال الملك عبد الله بسم حصل عليه من روسيا، والمحاولة جرى التعامل معها داخل العائلة المالكة. وأضاف: محمد بن سلمان كان يتفاخر أمام ابن نايف بأنه يستطيع قتل الملك عبد الله، مشيرا إلى أن ابن سلمان قال لابن نايف: بإمكاني قتل الملك عبد الله، تكفيني مصافحة بسيطة، لقد حصلت على سم من روسيا. الجبري ادعى أن ابن سلمان طلب منه اختطاف أمراء سعوديين معارضين له يتواجدون في أوروبا، وعلق: لكنني رفضت طلبه، ومنذ ذلك الوقت بدأ يعتمد على رجاله. وعن ملف اغتيال الصحفي السعودي جمال خاشقجي، كشف الجبري أن رجال محمد بن سلمان مجرمون ويريدون تحقيق أهدافهم بأي طريقة ولا تهمهم الاحترافية. وفي المقابلة اتهم الجبري ولي العهد السعودي بالتخطيط لاغتياله قائلا: تلقيت إنذارا بعدم الاقتراب من أي مبنى دبلوماسي سعودي في كندا وعدم الذهاب إلى القنصلية أو السفارة، وعندما سألت عن السبب قالوا: لقد قطعوا الرجل، لقد قتلوه، وأنت على رأس القائمة. وتابع: أتوقع اغتيالي في يوم من الأيام. محمد بن سلمان يخشى من المعلومات الموجودة لدي ولن يهدأ حتى يراني ميتا. وأضاف: سجلت فيديو يحتوي الكثير من الأسرار والمعلومات وسيعرض في حال تعرضت للاغتيال. وطلب الجبري بمساعدته في إطلاق سراح ابني عمر وسارة قائلا: أناشد الشعب الأمريكي والإدارة الأمريكية مساعدتي في إنقاذ هؤلاء الأطفال واستعادة حياتهم. وتطرق إلى واقعة اختطاف رئيس الحكومة اللبناني السابق سعد الحريري، وقال إن محمد بن سلمان قام بدعوة رئيس حكومة لبنان سعد الحريري ليقوم بعدها باختطافه. وعن العدوان على اليمن أشار إلى أن محمد بن سلمان في حربه على اليمن يقتل آلاف المدنيين، ومنظمات مثل هيومن رايتس ووتش تعتبر ذلك جرائم حرب. وأضاف: هذا القاتل ارتكب مجازر وجرائم. كذلك نفى الجبري الاتهامات التي وجهت إليه بشأن اختلاس أموال من السعودية قائلا: لقد خدمت العائلة الملكية عن كثب لمدة عقدين، 3 ملوك و4 أولياء عهد، كانوا لطيفين معي وأسخياء جدا. إنها من عادات العائلة الملكية السعودية، هم يعتنون بالأشخاص المتواجدين حولهم. في المقابل أصدرت السفارة السعودية في واشنطن بيانا قبل يومين قالت فيه إن الجبري مسؤول حكومي سابق فاقد للمصداقية وله تاريخ طويل من التلفيق ومحاولات تشتيت لإخفاء الجرائم المالية التي ارتكبها والتي تبلغ قيمتها مليارات الدولارات لتوفير أسلوب حياة مسرف لنفسه ولأسرته. وأضاف البيان أن الجبري لم ينكر جرائمه، بل هو في الحقيقة يشير إلى أن السرقة كانت مقبولة في ذلك الوقت، لكنها لم تكن مقبولة ولا قانونية في ذلك الوقت ولا الآن.
وكان سعد الجبري قد اتهم ولي العهد السعودي في دعوى قضائية في محكمة في واشنطن بأنه أرسل فرقة اغتيال من السعودية إلى كندا في محاولة لقتله بعد أيام من مقتل الإعلامي جمال خاشقجي على يد أفراد من المجموعة نفسها، بينما تتهم السلطات السعودية الجبري بالفساد وترفع دعوى اختلاس ضده في أمريكا وكندا. وقد فر الجبري من السعودية إلى تركيا ثم إلى كندا في العام 2017، وكان يعد الرجل الثاني في فريق ولي العهد السابق الأمير محمد بن نايف. ولم يكن سعد الجبري ضابط أمن أو عسكري من حيث التعليم أو التأهيل، فقد درس في جامعة أدنبرا الإسكتلندية هندسة الكمبيوتر تخصص ذكاء صناعي، وحصل على شهادة الدكتوراه منها قبل أن يلتحق بوزارة الداخلية، وظل فيها لمدة 4 عقود، حيث ارتقى السلم الوظيفي ليتم منحه رتبة لواء، وكان اليد اليمنى لوزير الداخلية وولي العهد السابق محمد بن نايف الذي يقبع حاليا في السجن. وصفه مدير مكتب صحيفة نيويورك تايمز في بيروت بن هوبارت بأنه كان من أهم ضباط المخابرات في السعودية وخبير في مجال الذكاء الصناعي. لعب دورا محوريا في معركة المملكة ضد تنظيم القاعدة وتنسيق الأمن مع أجهزة المخابرات الغربية. وحسب مسؤولين أمريكيين لعب الجبري دورا أساسيا في العديد من الملفات الأمنية الحساسة في المنطقة، من بينها محاربة القاعدة وحماية منشآت النفط السعودية، وكان على تواصل مع وكالة المخابرات المركزية الأمريكية حول العراق وسوريا وإيران واليمن. وعاش الجبري بعيدا عن الأضواء في كندا منذ أن انتقل إليها في عام 2017 ملتزما الصمت، لكن بعد اعتقال ابنه وابنته كسر صمته وتحدث إلى الإعلام حول محنته. ويقول نجله الدكتور خالد الذي يعيش أيضا في كندا إن والده يعيش في خوف ويخشى على حياته، حيث يتعرض لضغوط متزايدة من قبل ولي العهد السعودي محمد بن سلمان للعودة إلى السعودية. دخلت حملة الضغوط على الجبري مرحلة جديدة بعد اعتقال ابنه عمر وابنته سارة وشقيقه عبد الرحمن في شهر مارس آذار 2020، وانقطع الاتصال بهم منذ ذلك الوقت. ونقل هوبارد عن خالد ومسؤولين أمريكيين سابقين كانوا على صلة بالجبري من خلال العمل أن محمد بن سلمان يضغط على سعد الجبري للعودة إلى السعودية بسبب خوفه من وجود شخص مثله يحمل كمية هائلة من الأسرار والمعلومات خارج قبضته. ويوضح السفير الأمريكي السابق في اليمن جيرالد فيرستن والذي كان على اتصال مع الجبري بحكم عمله أن ابن سلمان يشعر بالقلق من وجود أي شخص بعيدا عن سيطرته. ويضيف أن الجبري كان يتولى الكثير من الملفات الحساسة خلال عمله في الأمن السعودي لعقود، ويملك الكثير من المعلومات بما في ذلك معلومات عن محمد بن سلمان. وامتدح فلسطين الجبري قائلا إنه شخص جيد بلا شك، وأظن أن كل من تعامل معه خرج بنفس الانطباع، كان ذكيا جادا يعمل بجد وشريكا جيدا للولايات المتحدة. ونقلت صحيفة نيويورك تايمز عن المسؤول السابق في وكالة المخابرات المركزية الأمريكية والمسؤول حاليا في معهد بروكينغز بروسليدل قوله إن امتلاك وزارة الداخلية السعودية جهازا ضخما لرقابة الأمنية جعلها مستودع الأسرار في السعودية، بما في ذلك أسرار أفراد الأسرة المالكة والفساد والجريمة. وأضاف إن ملفاتها تحتوي على معلومات عن كل تصرفات غير اللائقة، ابتداء من الأعمال الإجرامية وانتهاء بأعمال في غاية الإحراج. كان الجبري في الخارج عندما جرت الإطاحة بمحمد بن نايف عام 2017. ذهب سعد الجبري ضحية الصراع داخل العائلة الحاكمة في السعودية، فقد كان اليد اليمنى لرجل السعودية القوي ووزير الداخلية لفترة طويلة الأمير محمد بن نايف، الذي نجح بمساعدة عناصر جديدة ومتعلمة من أمثال الجبري في إلحاق الهزيمة بالقاعدة في السعودية. وقبل أن يطيح محمد بن سلمان بابن عمه وولي العهد محمد بن نايف عام 2017 ويضعه قيد الاعتقال المنزلي، كان قد أضاف موقعه عبر الإطاحة بالمقربين منه في الداخلية، وعلى رأسهم سعد الجبري الذي كان يحتل منصب وزير دولة وعضو مجلس الشؤون الأمنية والسياسية. وقالت بعض التقارير الإعلامية إن الصدام بين الجبري ومحمد بن سلمان بدأ مع وفاة الملك عبد الله وتولي الملك سلمان العرش عام 2015، فما لبث أن أطلق محمد بن سلمان الذي كان يحتل منصب وزير الدفاع الحرب على اليمن تحت اسم عاصفة الحزم.
أصدر الأمير السعودي أحمد بن عبد العزيز والذي يوصف بأنه المنافس الأشرس لولي العهد محمد بن سلمان في الوقت الحالي على عرش المملكة العربية السعودية بعد الملك الحالي سلمان بن عبد العزيز، أصدر أول تعليقات على تسريبات لواء السعودي الهارب سعد الجبري، حيث اعتبر أن ما قاله فضح ابن سلمان وأحرجه أمام